السلام عليكم خواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبصحه مزيانه. الجولة ديال اليوم غادي تكون من داخل مرجان، غادي نتعرفوا ان شاء الله على اهم العروض والهمزات اللي كاينه بمناسبة اقتراب الشهر الفاضل. عواشركم مبروكه. لاول مرة كيشوف القناة ما تبخلوش علينا بالاشتراك. شكرا للناس اللي معايا منذ البداية، ما تنساوناش بواحد لايك وبسم الله على بركة الله. هنا غادي نبدا معكم بالزيت ديال ويلور بالثمن ديال 91 درهم. بالنسبة لهاد القرعة راها كبيرة فيها 5 اترو، سلعه اللي جديدة بمرجان. كاين كذلك لوسيور بالثمن ديال 86 درهم و50، هانتوما 5 اترو. كاين كذلك هنايا تخفيضات في الشامبوان ديال كاديوم، pack فيه زوج ديال القراعي بالثمن ديال 30 درهم. كتاخذوا قرعه كبيرة وكتجي معاها moyen هنا كيف ما كتلاحظوا معايا. كاين ديال البيض وكاين هذا ديال الكوك وكاين ديال الغاسول. هانتوما هذا ديال الغاسول. اللي وصلت معنا حتى لهنا خواتاتي الحبيبات، ما تنساوناش بواحد like وال partage، الله يجازيكم بالخير. كاين كذلك Ultra Doux بالثمن ديال 134 درهم. هذا ال pack راه ديال العناية، فيه الشامبوان وال démêleur وفيه حتى الماسك ديال الشعر. هانتوما كاين ديال الكوك، هذا ديال الكوك هانتوما Garnier Ultra Doux. كاين كذلك هنايا صابون الكف offre spéciale، دايرين زوج ديال القراعي هانتوما تاع صابون الكف، هذا liquide ديال machine à laver بالثمن ديال 115 درهم. كاين كذلك هاد la marque نتاع زين بالثمن تاع 55 درهم هانتوما. ندوز معكم هنايا للتيد. بالنسبة للتيد هانتوما 65 درهم لهاد القرعة. بالنسبة راه فيها 1.8 كيلوغرام، يعني فيها اترو 800. هنايا كذلك كاينين طبيصات اللي زوينين هانتوما. كاين هاد الشكل بحال هكا بحال الجبانيه، كيجي هكا غارق زوين بالثمن ديال 7 دراهم هانتوما، كيجي زوين. دابا حنا مقبلين على الشهر الفاضل وكنديروا يعني هكا كنبغيو هكا يعني نديرو salade fruits اولا، فراه كيجيو زوينين وعندهم عده استعمالات، تقدروا تستعملوهم حتى للحريره. كاين كذلك هاد الطبيصات بحال هكذا هانتوما، كيجيو زوينين ديال les salades. ما شاء الله سلعه اللي جد رائعة. بالنسبة لهاد الطباسه هادو راه دايرينهم في الجهة ديال الوسط هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا، كيجيو بحال هكا على هاد الشكل بالثمن ديال 7 دراهم. راه فيهم جبانيات اللي هكا كبار وفيهم اللي صغار. بالنسبة لهاد الطبيصلات كيجيو بحال هكذا. كاين كذلك هاد العرض ديال صابون الكف بالثمن ديال 110 دراهم هانتوما، كتجي قرعه كبيرة والقرعه الثانية فيها 850 ملي بالثمن ديال 110 دراهم. ندوز معكم هنايا لهاد les moules ديال les fours ديال الكغاتان هانتوما، كيجيو بحال هكا على هاد الشكل، راه ثقال ما شاء الله وكيبقاو بالثمن ديال 70 درهم هانتوما. بالنسبة لهاد القراعي الثمن ديالهم 45 درهم. كتجي الغلاقه ديالهم ديال الخشب، كيجيو بحال هكا. الاستعمالات ديالهم راه عديدة، تقدروا ديروهم للبل العصير هانتوما، كيجيو بحال هكذا وراهم مدخلين يعني كمية كبيرة فيهم ما شاء الله هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا. بالنسبة لهادو راه كبار حتى هادو الثمن ديالهم 55 درهم. هادو راه كبار وعراض ما شاء الله هانتوما. كاين كذلك كاين هنايا 3 ديال les paniers بحال هكذا، كتجي الصغيرة وال moyen والكبيرة. كاين فيهم يعني لوينات اللي مختلفة، فيهم هاد اللون، فيهم في ال saumon، فيهم في الابيض اللي بغيتو هانتوما، كيجيو بحال هكذا وكيبقى الثمن ديالهم 59 درهم هانتوما، كيجيو بحال هكا على هاد الشكل. اللي وصلت معنا حتى لهنا خواتاتي الحبيبات، ما تنساوناش بواحد like وال partage، الله يجازيكم بالخير وعواشركم مبروكه بالصحة والسلامة وجميع المتمنيات ان شاء الله. بالنسبة لهاد les plateaux هادو الثمن ديالهم 29 درهم. كيجيو فيهم هنايا ال pack فيه deux plateaux هانتوما، غادي نحاول هنايا نجبد معكم واحد هانتوما. كيجي واحد كبير وكيجي واحد هكا شوية يعني ناقص عليه بالثمن ديال 29 درهم. بالنسبة لهاد les jeans هادو راه مدخلينهم هنايا نتاع الرجال بالثمن ديال 129 درهم. فيهم جميع les tailles، فيهم 52 50 40 42، راه فيهم جميع les tailles. فيهم هنايا الجين اللي في ال noir، في هاد ال bleu marine هنايا كيف ما كتلاحظوا معايا. هنايا les tailles كلهم متواجدين ومتوفرين، الثمن ديال 129 درهم. كاين كذلك هاد الفراقه، هانتوما كتجي بحال هكا على هاد الشكل، عادي تقدروا ديروا فيها les fruits secs، تقدروا ديروا فيها الحلوة. كاين هاد الموديل بحال هكا حتى هو كيجي زوين، كيبقاو بالثمن ديال 25 درهم. هانتوما الموديل ديالهم كيفاش داير، بحال هكا على هاد الشكل اللي في الكرتونه، هانتوما ديال المكسرات. كاين كذلك هاد الشكل بحال هكذا، كيجي هكا طبسيل مدور ومفرق، حتى هو الثمن ديالو 25 درهم. هانتوما الشكل اللي في الكرتونه. هنا غادي ندوز معكم لهاد المقالي، راهم جايبين سلعه زوينة ديال اواني رمضان، سلعه اللي جد رائعة. بالنسبة لهاد الثلاثة نتاع المقالي كيبقاو بالثمن ديال 199 درهم. هانتوما كاين كذلك هاد بحال المنشفات هكذا، هانتوما الثمن ديالهم 19 درهم. هانتوما راه فيهم اللي محلولة هكذا وريتها لكم، وكاين هكذا اللي مبلعين. كاين كذلك هاد الشكل هكا ديال تبصيل به بالسيبوره ديالو بالثمن ديال 210 دراهم. هنا غادي ندوز معكم لهاد الفراقه ديال الخشب، كتجي هكا زوينة، كتجي عصرية، شي حاجة ديال النخوه. هانتوما 139 درهم. كاين كذلك في هاد الشكل المدور بحال هكذا، كيجي زوين، كيجي انيق، شي حاجة ديال الهمه. هادو 45 درهم هاد المدورين. هنا كاين كذلك هاد البريدات ديال الزاج، هانتوما بالثمن ديال 79 درهم فاصلة 95 اي 80 درهم. كيجي بحال هكا غلاي ديال الزاج. بالنسبة لهاد الغلاي هذا كيجي هكا غرانيت، راه inox زوين، الثمن ديالو 239 درهم. بالنسبة لهاد les moules كيبقاو ب 120 درهم، فيهم زوج les moules ديال ال four، كيجيو هكا فيهم واحد التشرشيفه هكا في الجوانب، زوينين. هادو نتاع les cakes ديال نتاع les tartes، كيجيو زوينين هكا هانتوما. بالنسبة لهاد الكيسان جايبين واحد التشكيلة رائعة، هاد ال pack فيه 12 الكاس، فيه في ال doré وفيه في l'argenté. بالنسبة لل doré ديالو كيجي بحال هكذا هانتوما، كيجي الكاس اللي عريض زوين هماوي. هانتوما الكاس كيفاش كيجي. بالنسبة l'argenté كيجي بحال هكا على هاد الشكل. الناس اللي كتعجبها شي حاجة ديال الفضي، هانتوما ال pack كله فيه 12 الكاس، يعني نتوما والذوق ديالكم. بالنسبة لهاد الطباسه ovale الثمن ديال 45 درهم، كيجيو زوينين هانتوما، فيهم هكا وردات في الجوانب. كاين هاد الموديل كذلك حتى هو 45 درهم، كيجيو ovale. بالنسبة لهاد الطويجنات هادو كيجي الثمن ديالهم 39 درهم، كيجيو بحال هكا على هاد الشكل. ديكور ديالهم رائع رائع، راه شوية كبار، غير الكاميرا ما كتعطيش الحق ديال الحاجة، كيجيو هكا على هاد الشكل. بالنسبة لهاد كيسان هكا كيجيو بالثمن ديال 19 درهم، راه فيهم هنا تاع الفخار، فيهم تاع الزاج، كاين ديال 15 درهم، كاين ديال 19 درهم. هانتوما ما شاء الله عروض جد رائعة. كاين هاد les packs هادو كيجيو فيهم هكا 6 ديال الطبيصلات على شكل بالخشب، ويجيو 6 تاع الفناجل بالثمن ديال 179 درهم. هنا غادي ندوز معكم الكسكس ديال داري بالثمن ديال 72 درهم، ال sac فيه 5 كيلو. هانتوما كسكس داري. هانتوما كنحاول هكا نقرب لكم. بالنسبة كذلك كاينين هاد les packs هنايا كيف ما كتلاحظوا معايا، هذا راه كسكس داري. بالنسبة هنايا كل باكية فيها 500 غرام، وكتاخذوا معاها باكية ديال السباغيتي يعني gratuit. هانتوما offre spéciale دايرين هنايا باكية ديال السباغيتي كتاخذوها بالمجان، وكتبقى بالثمن ديال 27 درهم فاصلة 50. كاين كذلك les pâtes ديال داري بالثمن ديال 15 درهم. بالنسبة لهذا ال pack هذا فيه زوج ديال الباكيات، كل باكية فيها 500 غرام. انتوما la marque داري راه زوينة. بالنسبة هنايا هذا ماريو كتاخذوا هنايا 6 ديال الحكاك بالثمن تاع 47 درهم. هانتوما بالنسبة للكنز 21 درهم فاصلة 95، 2 كيلوغرام هنايا ال pack فيه 2 كيلوغرام كيف ما كتلاحظوا. اللي وصلت معنا حتى لهنا خواتاتي الحبيبات، ما تنساوناش بواحد like وال partage، الله يجازيكم بالخير. كاين كذلك هنايا الفخوماج هذا فيه 64 قطعه Cœur de lait، بالنسبة للثمن ديالو كيدير 50 درهم. كاين كذلك fromage Cheesy هنايا 64 قطعه بالثمن ديال 41 درهم، كيجي ال pack هكا على هذا الشكل هذا، هانتوما 41 درهم. بالنسبة للخيرات حجم عائلي 64 قطعه بالثمن ديال 40 درهم، ال pack كيجي فيه 64 قطعه. انا غادي ندوز معكم للجنجلان. بالنسبة للجنجلان داير 45 درهم للكيلو، هانتوما ما شاء الله. خواتاتي الحبيبات، نتمنى ان شاء الله la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش ب like وال partage. والسلام عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله.